بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب المرحلة الثانية قسم تقنيات المختبرات الطبية. اليوم راح ناخذ إن شاء الله محاضرة البلاد، الدم. أخذنا احنا بالمحاضرات السابقة البون والبون مرو، آخر محاضرة لنا تكلمنا عن البون. قلنا البون شنو التايبز مالته، كومباكت بون والسبونجي بون اللي هو الاسفنجي، وقلنا التايبز اوف سيلز مال البون اللي هن نطلق عليهن اوستيو 3 تايبز اوف سيلز. عرفنا شنو الاوسيفيكيشن، وعرفنا شنو التايبز اوف اوسيفيكيشن، وشنو البون مارو. هسه راح ناخذ اليوم البلاد. What is blood؟ إذا أريد أعرف شنو تعريف الدم. Blood is a combination of plasma and cells that circulate throughout the entire body. تمام. البلاد هو مكون combination، مزيج من شنو، متكون من شنو، من البلازما والخلايا، خلايا وبلازما تدور أو تفتر بشكل دائري حول الجسم بشكل عام، يعني الجسم كله تفتر عليه. It is specialized bodily fluid، سائل مختص يكون للجسم that supplies essential substances around the body، يوفر لي مواد أساسية للجسم اللي هنا منهن such as sugars, oxygen and hormones، سكريات الأكسجين والهرمونات. تمام. هذا تعريف البلاد كديفينيشن. It also removes waste from the cells in the body. إضافة إلى هاي التعريف، البلاد remove waste، يحمل أو يعني شلون نقول، يشيل المواد الويست اللي هن المثل الوهملات يصيرن اللي تريد يتخلص من عندها الجسم. وين يشيلها؟ يشيلها من الخلايا الموجودة بداخل الجسم. Hematologists، okay، الأخصائيين مال أمراض الدم work to identify and prevent blood and bone marrow diseases. يقول work يعني ذي يشتغلون على مود يتعرفون على أمراض الدم والأمراض الموجودة بنخاع العظم ويمنعوها، as well as studying and treating the immune system, blood clotting and the veins and arteries. نيجي على blood components. There are 4 basic components that comprise human blood. تشكل لي الدم 4 مكونات أساسية تشكل الدم مال الإنسان. أول وحدة البلازما. النقطة الثانية red blood cells اللي نطلق عليها المصطلح مالتنا الاريثروسايتس، خلايا الدم الحمراء. الوايت blood cells، الوايت blood cells قلنا وكل وحدة راح نطرق كل وحدة وظيفتها. احنا أخذنا وظائفها بالمحاضرات السابقة، الليكوسايتس والبليتلتس، ثرومبوسايتس. تمام. هاي المصطلحات مالتها باللغة اللاتينية. راح نجي على تعريف البلازما. This constituents approximately 55% of blood fluid in humans. يشكل تقريبا 55% من الفلويد الموجود بجسم الإنسان. البلازما هاي كحجم مكون للبلازما اللي هو أحد مكونات الدم، اللي هن الأربعة من ينجمع عن 4 تنسوه يلا يشكل شنو؟ human blood. ركزوا لي على human blood. نجي هنا على بلازما is 92% water. ايش قد اذا نقول حجمها تقريبا 92% ماء. and the contents of the remaining 8% include 92% العفو مي من البلازما. اما 8 البقيه البالمية منية هذين النقاط اللي هن شكل البلازما: كربون دايوكسيد، جلوكوز، هرمونز، بروتينات، مينرال سولتس، معادن، فاتس، دهون، وفيتامينز، فيتامينات. تمام. هذين الثمانية 1 2 3 4 5 6 7. العفو السبعة هذني مو 8 7 يشكل 8% حجمهن، وال92 البقيات منهن قلنا ووتر. نجي على the remaining 45% of blood mainly consists of red blood cells, white blood cells and platelets. احنا ايش قد قلنا
من الدم هذا يشكل من أصل 100 المجموع 55. تمام. بس شنو هون هاي ال 55 بقت 45. ال 45 الباقي شو يشكل لي؟ قلنا يشكل red blood cells, white blood cells و platelets. Each of these has a vital role to play in keeping the blood functioning effectively. يعني معناته كل واحد من هذني المكونات يلعب دور فعال ومهم على مود يبقي هذني الكومبوننتس مال الدم الوظائف مالتهم فعالة ومستمرة شغالة. تمام. كل واحد من عنده vital role from each component. هسه راح نجي على components. red blood cells RBC or erythrocytes. They are shaped like slightly indented flattened discs, أقراص مسطحة، الأقراص المسطحة, and transport oxygen to and from the lungs. تنقل الأكسجين من وإلى الرئة. Hemoglobin is a protein that contains iron and retains the oxygen until its destination. تمام. protein hemoglobin protein that contains iron يحتوي على الحديد. الهيم معناته الحديد. and retains يحافظ على الأكسجين لحد ما يوصل للوجهة مالته أو المكان اللي يريد يودي له إياه الهيموغلوبين اللي هي منطقة بالجسم أو اللي هي أورغان. تمام. The lifespan of an RBC is 4 months. إيش قد حياة دورة حياة ال RBC؟ 4 أشهر. And the body replaces them regularly. الجسم يبدلهم بشكل منتظم. Amazingly, our body produces around 2 million blood cells every second. الجسم مالتنا كل ثانية ينتج حوالي 2 مليون خلايا الدم. تمام. هاي خلصنا من الار بي سي. نيجي الوايت بي سي. white blood cells or leukocytes. white blood cells make up less than 1% of blood content. شكل حجمها أقل من 1% من blood content, and they form vital defenses against diseases and infection. وظيفتها دفاعية ومناعية ضد العدوى وضد الأمراض. The normal range of the number of white blood cells in a microliter of blood is between 3,700 and 10,500. تمام. هاي النسبة مالتها. Higher and lower levels of white blood cells can indicate disease. إذا عبرت الوايت بي سي above the normal range معناته اكو مرض أو التهاب infection. تمام. inflammation. below the normal range inflammation. فليش أكثر شيء؟ هسه النوع الأخير اللي هو البليتلتس or thrombocytes. These interact with clotting proteins to prevent or stop bleeding. هذني البليتلتس اللي هنا نفس الثرومبوسايتس يتفاعلن ويا عوامل التخثر. من يتفاعلن وياهن ايش راح يسوون لي؟ راح يسوون عملية التئام للجرح، يوقفن النزيف. تمام. There should be between 150,000 and 400,000 platelets per microliter of blood. هذا مالتها المفروض تكون النسبة وين لكل مايكروليتر من الدم. RBCs white blood cells and platelets are produced in the bone marrow before entering the bloodstream. إذا أريد أعرف وين ذني موجودات وين يصير إنتاجهن يتم إنتاجهن الوايت بلاد سيلز والار بي سي والار بي سي والبليتلتس هذني ينتجن بكلهن بالبون مارو بنخاع العظم فقط. بس شنو؟ بس قبل لا يدخلن البلاد ستريم مجرى الدم داخل جسم الإنسان هذني ينتجن. Plasma is mostly water that is absorbed from ingested food and drink by the intestines. الأمعاء من تهضم طعام وشراب drink شو يسوي؟ بتمتصه ويصير على شكل بلازما. يقول plasma is mostly water that is absorbed. ممتص من الغذاء والشراب الداخل لوين للأمعاء فيشكل لي بلازما. Combined these are propelled around the entire body by the heart
and carried by the blood vessels. هذني يندمجن ويندفعن propelled around the entire body يندفعن حول الجسم كله by the heart and طريق اللي يدفعن من هو القلب and carried by the blood vessels. يندفعن الجسم كله بالقلب. ومن يحملهن البلاد فيزلز الأوعية الدموية تحملهن ذني. تمام. أول شيء قلنا الار بي سي والوايت بي سي والبليتلتس يصنعن بنخاع العظم قبل لا يدخلن المجرى الدموي. مجرى الدم. البلازما شنو شكلها؟ is mostly water that is absorbed from the ingested food and drink by the intestines. من الأمعاء مالتي تمتص الغذاء والدرينك راح شوي شوي absorbed يمتص ويشكل لي يصير شكله على شكل بلازما. تمام. اللي هي water. راح نجي على الفانكشنز مال الدم. شنو الفانكشنز؟ What is the functions of blood? Is a question. You answer it by saying blood has a number of functions that are central to survival. تمام. Including supplying oxygen to cells and tissues. يوفر لي أكسجين للخلايا وللأنسجة. أحد أضاف الدم. النقطة الثانية. Providing essential nutrients to cells such as amino acids, fatty acids and glucose. يوفر لي essential nutrients مواد غذائية أساسية. المن للخلايا الموجودة بالجسم من amino acids, fatty acids and glucose. تمام. النقطة الثالثة removing waste materials. المواد الويست الفضلات يستخرجهن such as carbon dioxide, urea and lactic acid. النقطة الرابعة protecting the blood from infection and foreign bodies throughout the white blood cells. تمام. النقطة الخامسة transporting hormones from one part of the body to another, transmitting messages and completing important processes. ايش قلنا؟ transporting hormones ينقل الهرمونات من جزء من الجسم إلى جزء آخر. One part of the body to another, transmitting messages and completing important processes وكمال عمليات مهمة. Regulating acidity pH levels and body temperature ينظم لي الحموضية الموجودة بداخل الجسم ودرجة الحرارة مسؤول عليها منو؟ البلاد. هاي أحد وظائف الفانكشنز مال البلاد. تمام. Engorging parts of the body when needed. احتقان يصير بالأجزاء بالجسم. For example, a penile erection as a response to a sexual arousal. تمام. هاي الفانكشنز مال البلاد. نجي على disorders الاختلالات أو الأمراض اللي تصير بالبلاد. Disorders and diseases of the blood can be dangerous. نقدر نقول هي تكون خطرة. الاختلالات والأمراض الموجودة بالدم they can spread rapidly during the circuit of the bloodstream. تمام. العفو circuit of bloodstream around the body and impair the many functions aided by blood وتعيق الوظائف العديدة اللي يساعد بها الدم. هاي تعيقها من يصير هذني الأمراض أو الديسوردرز. تمام. يقول they can spread rapidly ينتشر بسرعة disorders during the circuit of the bloodstream around the body خلال الدائرة الكهربائية والدائرة خلينا نقول الموجودة بمجرى الدم حول الجسم. وهذا اللي بالتالي شو يسوون؟ يعيقن الوظائف اللي الدم يساعد بيهن عمود يتمن فيصير بيهن impairment. The most common blood disorders أكثر أنواع اختلالات الدم الشائعة أنيميا blood clots. تمام. و blood cancers. راح نجي على الأنيميا. This is a shortage of RBCs or hemoglobin in the blood. نقص راح يشكل لي وين أو عفوا يسبب لي بال RBC أو الهيموغلوبين يصير بي shortage. As a result كنتيجة the cells do not transport oxygen effectively. الخلايا مال
RBC ما تنقل الأكسجين بشكل فعال. ليش؟ لين صار بها نقص، فبالتالي صارت مو فايتل الخلية، فما تقوم تؤدي الفانكشنز مالتها بصورة صحيحة. شوي شوي تقل، شوي شوي تموت الخلية. and symptoms can include fatigue and pale skin. والأعراض مالتها مال الأنيميا تتضمن، مو كل الأعراض هاي، بس الأعراض مالتها اللي تتضمن التعب وسكن، اللي هو البشرة مالت البيشنت تصير شاحبة، لونه شاحب يصير. ففقر الدم أول نوع. النوع الثاني بالبلاد disorders blood clots، تخثرات مال الدم أو تجلطات مال الدم. These can be vital for healing processes of wounds and injuries. قلنا هاي تقدر تكون حيوية أو لها دور فعال حيوي التئام الجروح، تمام. healing processes and injuries والإصابات. the blood clots. However, some clots coagulate inside a blood vessel and create a blockage. بغض النظر some clots coagulate، بعض الكلوتات يتجلطن inside the blood، داخل الأوعية الدموية، يتجلط هذا داخل الأوعية الدموية، وبالتالي يسبب لي انسداد بلوكج، ينسد البلاد فيزل، المكان مال البلاد فيزلز اللي يفوتن بيه الخلايا راح ينسد، تمام. وبالتالي هاي راح يسبب لنا مشكلة disorder أو disease. They can be also dislodged and move through the heart to the lungs. اوكي، هذني يقدر ينفصلن، تمام، blood clots، ويروحن through the heart خلال القلب to the lungs، من خلال القلب يروحن الى الرئة مالت الجسم الانسان، فهاي ايضا مشكلة leading to a pulmonary embolism. clots can be fatal، يؤدي الى انسداد رئوي. pulmonary معناته الرئوي، والامبوليزم معناته انسداد. هذني الكلوتس can be fatal، يعني تقدر تكون مميتة كلش، فإذا كلش خطرة هاي البلاد كلوتس. البلاد كانسرز اللي هي اللوكيميا، المايلوما and lymphoma are types of blood cancer. mutated blood cells هي أحد أنواع يقول سرطانات الدم. مايلوما، لوكيميا and lymphoma، هذين ثلاثة. mutated blood cells divide uncontrollably without dying at the normal point in the life cycle of a cell. الخلايا الدم المتحولة ينقسمن بصورة غير طبيعية، وغير يعني ما تسيطر عليها بدون كنترول، تمام. without dying at the normal point بدون ما تموت بالنورمال بوينت الموجودة وين باللايف سايكل، دورة حياة الخلية، تمام. فإذا ذني الديسوردرز كلش خطيرات، ثلاثة أنواع موجودات وين بالبلاد. موجودات النوايا بس أكثر شيء the most common، أكثر أنواع شائعة موجودة باختلالات الدم. أوكي، فإذا شرحنا بهاي المحاضرة يا طلاب البلاد، عرفنا شنو هو البلاد، شنو البلاد كومبوننتس، 4 بلاد كومبوننتس قلناهن. البلازما عرفنا شنو هي، عرفنا ايش قد حجمها والحجم الباقي من عندها شو الشكل، هذول 7 نقاط. عرفنا الريمينينج 45% اوف بلاد يضمن 3 كومبوننتس، الار بي سي والوايت بي سي والبليتلتس، عرفنا شنو كل وحده وشنو مالتها الديفينيشن وشنو مالتها الفانكشنز، تمام. راح نجي على الفانكشنز مال البلاد. هاي مال البلاد الفانكشنز اخذناها، وهاي الديسوردرز الموجوده همينه ايضا بالبلاد، تمام. شكرا لحسن الاصغاء طلاب، اتمنى المحاضره تكون سهله وسلسه لكم. نشوفكم بالاسبوع المقبل، مع السلامه.